بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. معكم عمر مراد من قناة عمر مراد في هذا الدرس الجديد. كما تشاهدون الآن مشاكل الآيفون لا تنتهي، لا نعلم لماذا. مشاكل الآيفون لا زالت مستمرة، خاصة مع صاحب الآيفون المكسور. يعني كل يوم والتاني يأتيني بمشكلة جديدة. مشكلتنا اليوم مع الهاتف المكسور الذي هو سماعات السماعات هذه تبع الكابل، يلي هي ببلوتوث تقريبا، اللي اتفقنا عليها بالفيديوهات الماضية مثل ما شايفين. طبعا كان حاطة وعم يتسمع عليها وما أحلاه. يعني صاحب السماعات ما لقيت له جاي لعندي عم يبكي، عم يقول لي انه والله سماعاتي انضربوا وما بعرف شو هون. السماعة اليمين ما عم تشتغل، السماعة اليمين ما عم تشتغل. قلت لحالي انا لشوف له اياهن ونفحص له شو المشكلة. عطيت هيك انا، يعني عم نجرب وصلت له اياهن هيك بالجهاز. اتفقنا انه دغري بنوصلوا. رح نشغل غنية ونشوف شو مشكلتهم، يعني من وين ما عم يشتغلوا. خلينا نحط NTS الموسيقات المعروفة تبعيتنا. بنحط موسيقى وبنشغل، نتخطى الإعلان. طبعا مثل ما شايفين هاي السماعات، الطرف اليمين هاد مو شغال. مثل ما شايفين، يعني مثل ما شايفين رح احط لكم اياهم انا على المايك تبع التليفون، رح يبين معكم انه الطرف اليمين هو اللي مو شغال. يعني الصوت عم يطلع بس من هذا الطرف، اذا سمعانين من هذا الطرف ما عم يطلع. نحن رح نجي نجرب الكبسات، هدول الكبسات اللي هون. مثل ما شايفين يوجد كبسات. اذا الكبسات هي تعمل، يعني اذا هي كبسة تبع التعلاية كبسناها عم تعلي الصوت وتنوصه وتوقف الموسيقى وتشغلها مثل ما شايفين، معناتها المشكلة ليست من هنا. يعني المشكلة 100% ليست من هنا، لأنه السماعات شغالين 100%. لحد الكيبل هون كلها يعني سليمة 100%. مشكلتنا رح تكون هي بالسماعة هي وداخل السماعة هي. نحن أول شي لازم نعمله رح نفك السماعة. رح نفكها هي مثل ما شايفين. بإمكانكم بالمشرط بمقص بأي شيء إنكم تفتحوها. طبعا أول ما تفتحوها بيطلع لكم الغطا بهذا الشكل، والسماعة شكلها هكذا يعني بهذا الشكل. طبعا بدكم تديروا بالكم لأنه البفل اللي بيكون هون بقلب السماعة كتير كتير حساس، يعني بجوز بأي نكشة ينقطش معكم. منشان هيك ديروا بالكم من هالمكان هذا. طبعا بنسحب الشريط هيك، بنسحب الشريط، بنسحبه، بنطلعه يعني. بعدين الخطوة الثانية بدنا نحط، إن نحن عم نشوف البفل. طبعا شفنا انه شريط مقطوع مثل ما شايفين، في شريطين، الشريط الازرق موصول والشريط الذهبي مقطوع. نحن يعني مشكلتنا بسيطة طلعت، يعني نحن بس بدنا نوصل الشريط الذهبي هون محله ونشوف السماعة اذا بتشتغل ولا لا. طبعا رح نلزقها للبفلة هون بالزيت توال مشان نلحمها. يعني احسن ما تروحوا تكبون السماعات وتتكلفوا وتجيبوا سماعات جداد. لا ليش؟ يعني بتصلحون يعني لحالكم، تصلحونهم احسن ما تروحوا تكبوهم وتتكلفوا عليهم. يعني انتو احق فيهم. ناخد شقفة الزيقة ونلزق المكان اللي بدنا نلحم فيه مشان ما تهز يمين وشمال. طبعا بدنا كاوي، يعني يجب ان يكون لديكم كاوي وقصدير. طبعا بس بناخد الشريط هاد اللي مقطوش، يعني بنحاول انه نلحمه بهاي الطريقة. طبعا وصلته مثل ما شايفين، هذا المكان الحساس
جدا. بدكم تديروا بالكم انتو عم تلحموا مشان ما ينقطش الشريط الذي يوجد على البفلة. مثل ما شايفين البفل اشتغل هلا. البفل عم يطلع صوت حاليا. رح اربع على المايك مشان تسمعوا. هاي المايك اليسار وهي السماعة اليمين. رح اربع على المايك الثاني. مثل ما شايفين يعني اشتغل البفل. يعني مشكلتنا طلعت بسيطة جدا. الآن نحن سوف نرجع البفل. نسحب الشريط هكذا. نثبت هذا البفل هنا على هذه. سوف نضع البفل داخل العلبة تبعه ونسحب السماعة ونترسها ترسة بهذا الشكل. طبعا ترسناها. الآن انظروا أصبحت كالجديدة، يعني كأنه سماعة جديدة. مثل ما شايفين سماعة جديدة، سماعتين جداد وشغالين 100%. بنشغل الموسيقى. السماعتين أصبحوا يعملون 100%. رح أقربهم على المايك كي تسمعون. مثل ما شايفين الطريقة بسيطة جدا. يعني لحد هون بكون انتهيت من فيديو اليوم. ان شاء الله تكونوا استفدتوا وتعلمتوا كيف تصلحوا سماعاتكم بإيدكم. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا لايك وسبسكرايب للقناة. كان معكم عمر مراد من قناة عمر مراد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.